افتح يا طماطة. ايه ذكرت كلمة السر. ايه بين السالفة. افتح يا فستق. افتح يا باذنجان. صخام وشي وين الطوشي؟ شنو هاي؟ افتح ابوي، افتح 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 افتح. ها شنو هاي المطايا واقفة هنا؟ صار جراج العلاوي، صدق كذب؟ اي والله عمي، وش هاي؟ انا هاي والله تأخرنا. ذكرت. افتح يا خل معفن منتهي الصلاحية. ها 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 ها. انت ايش دخلك للكهف؟ شلون عرفت كلمة السر؟ انغم على روحه سيدي. يلا اخوتي دقوا شتاف على السريع بالسلسلة ولا يفلت منكم، والعلو والد والده يوصل له. يمكن تأخر اخوي رزاق. اي والله تأخر. اقل اخويا اذا تأخر رزاق اقص ذانك واسويها بصل ملعون الوالدين. انت ورطته. لا اخويا انا بشرق مشتى من الصبح. ايش مالك؟ يا هسه وين الاقي هذا؟ ما يسمع الحكي. ها؟ هاي حصنة مالتهم. هاي اكيد المطايا مال رزاق، ورزاق جوا بالكهف ما يسمع الحكي. افتح يا سمسم. ها؟ رزاق رزاق اقعد، رزاق اقعد. شنو هاي ابوي؟ كانوا رابطينك جماعة. وقرر علاو بابا أن يفتح السلسلة مالت رزاق وأن يخرجه من المغارة، وانطلق به مسرعا إلى البيت. اسخام ماشي. هسه انا والله شلون اطلع هسه بهاي الحيرة؟ مربوط بسلسلة وخاف الحرامية يجوني. كله صوتي انا. هسه اذا لقوني يدعون والدي والدي ما يعطوني مجال، وخاصة هاي السلسلة اللي برجلي لازم تجيبوا لكم واحد يفتحها. انت خويا تتحمل المسؤولية، انت ورطت وين الحرامية يا نقري يا ابن النقري. مرجانة يا خويا حاضرين، جيبي لنا حداد على السريع اختصاصي مال سلاسل. وقررت مرجانة أن تذهب إلى السوق وتجيب لها واحد حداد على السريع يفتح السلسلة التي كانت برجل رزاق. افتح يا سمسم. خويا انحلت هاي، ماكو شي. هاك عمي، هاك هاي دراهم ذهب لك. اخوي رحم الله والديك، صار الزحمة. شنو الذهب؟ من ايش جبتوا؟ خماطة انتم تشتغلون حرامية قولوا لي. وهاك عمي هاي 10 دراهم بس لا تقول، سر بيني وبينك. لا اخوي امك انا ما ادري بالسالفة. خلوها قديمة صارت. هذا شلون فلت هذا؟ كان وين الحراس؟ وينكم لقوني؟ عمي ما ادري هو شرد، ما ادري منين. شبك الخرا يا قندرة، كل من عندك شرد. كانت تمشيني مقضي اكل ونوم. سلامة، شكبركم شرطكم. عمي حاضرين احنا، تريد نجيبه؟ سمعوا لكم، تروحون هسه للسوق تدورون قلب ولا قلب.